الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في إلهيته، كما لا شريك له في ربوبيته، كما لا شريك له في أسمائه ولا في صفاته. وأصلي وأسلم على خير خلق الله أجمعين، من بعثه ربه بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، فشرح الله به الصدور وأنار به العقول، وما مات صلى الله عليه وآله وسلم إلا وقد تركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن من أعظم ما يمتن الله به على العبد العلم، وأعظم العلم أن يعلم العبد أحكام دينه التي تقربه إلى الله تبارك وتعالى. ولذلك جاء في الصحيح أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، أي أن يفقه أحكام الله عز وجل وشرائعه، ويكون ذلك دافعا له بعد ذلك إلى العمل. وهذا هو مقصود العلم، فليس مقصود العلم أن يتعلم الإنسان فقط لذات العلم، إنما يتعلم الإنسان ليعمل بهذا العلم الذي آتاه الله إياه. ولذلك الله عز وجل قد عاب على أقوام يعلمون ولا يعملون، فقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون، كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. الله سبحانه وتعالى شرع شرائع، وهذه الشرائع أمر العباد أن يأتوا بها ويتقربوا إلى الله بها. ومن هذه الشرائع شريعة الصوم. وهذه الشريعة، شريعة الصوم وعبادة الصوم وفريضة الصوم، هي ركن من أركان الإسلام، كما ثبت ذلك من حديث ابن عمر كما في الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بني الإسلام على 5، وذكر منها صلى الله عليه وآله وسلم ذكر الصوم. فالصوم عبادة جليلة، وهذه العبادة تبرز ميزتها في قوله صلى الله عليه وسلم كما في الصحيحين: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام هو لي وأنا أجزي به. كل عمل ابن آدم له إلا الصيام هو لي وأنا أجزي به. والذي يتأمل في هذا الحديث في قوله صلى الله عليه وسلم إلا الصيام هو لي، يقوله الله تبارك وتعالى فيما يرويه النبي صلى الله عليه وسلم عن ربه تبارك وتعالى. يقول الله عز وجل: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام هو لي وأنا أجزي به. لماذا قال صلى الله عليه وسلم إلا الصيام؟ لماذا قال صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى إلا الصيام هو لي وأنا أجزي به؟ لماذا؟ سؤال لكم، لماذا قال إلا الصيام هو لي وأنا أجزي به؟ تفضل يا شيخ. طيب، الصلاة أعظم منه، الصلاة أعظم منه. تفضل. طيب، جيد. على العموم، الذي يتأمل في أركان الإسلام فيجد أنها قائمة على صلاة وزكاة وصوم وحج. وقد وقعت هذه الأركان من بعض الناس قصدا أو جهلا، طوعا أو كرها، لغير الله. فالصلاة مبناها على الخضوع، وتجد أن كثيرا من الناس قد يخضع لكثير من البشر ويكون متذللا لكثير من البشر. والزكاة مبناها على المال، فكم تقدم القرابين والأموال للأضرحة وغيرها. والحج مبناه على الطواف، فكم يطاف حول القبور. فهذه الأركان قد صرفت لغير الله تبارك وتعالى، إما قصدا أو خطأ، جهلا، إكراها، طوعا. المقصود أنها صرفت لغير الله. ولم يعرف على مدار التاريخ أن أحدا طلب من أحد أن يصوم له، وحتى لو طلب أن يصوم له فإن ذلك لا يستطيع، لا يملكه، لا يستطيع أن يتابعه، لأن الإنسان قد يختفي ويأكل، لكن أمامه قد يطوف، وأمامه قد يأخذ من المال ويتقرب، وأمامه قد يخضع. فالصوم فيه مزية ليست في غيره، وهي قضية
الإخلاص، وأنه لا يمكن أن يقع الصوم إلا لله تبارك وتعالى بحال، لا يمكن أن يقع الصوم إلا لله تبارك وتعالى بحال. هذه الليلة إن شاء الله تعالى سيكون حديثنا عن موضوع هام، ولن نتطرق إلى الأحكام بشكل عام، إنما سنتطرق إلى النوازل، نوازل الصيام. والنوازل جمع نازلة، وهذه النازلة هي المستجد والمستحدث. الأشياء المستجدة والمستحدثة سيكون الحديث عنها، ولن نفصل في أحكام الصيام، إنما نأتي على المستجدات. هذه المستجدات تنقسم إلى قسمين: القسم الأول المفطرات، والقسم الثاني ما يكون في الرؤية واختلافها. القسم الأول يكون في نوازل المفطرات، وسيكون حديثنا هذه الليلة عن نوازل المفطرات، وغدا إن شاء الله تعالى سنتكلم عن نوازل الرؤية واختلافها. قبل أن أدخل إلى قضية نوازل المفطرات أريد أن أقدم بمقدمتين. المقدمة الأولى: أنواع المفطرات. المفطرات تنقسم إلى قسمين: مفطرات مجمع عليها، أجمع أهل العلم على أن هذه مفطر. القسم الثاني اختلف بين أهل العلم في أنه مفطر، اختلف بين أهل العلم في أنه مفطر. فمما حصل الإجماع على أنه من المفطرات 5: الأكل والشرب والجماع، هذا بحق الرجل، والحيض وحق الرجل المرأة، والحيض والنفاس تزيد به المرأة. فالثلاثة تجمع بين الرجل والمرأة، وتزيد المرأة على الرجل الحيض والنفاس، وهذا مجمع عليه. ولذلك الله تبارك وتعالى يقول في البقرة: أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. قال: أحل لكم ليلة الصيام. الرفث إلى نسائكم عبر بالرفث وهو الجماع. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن، إلى أن قال الله عز وجل: وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. الآية. وفي آيات الصيام ملحظ فائدة، وهي أنها ابتدأت بالتقوى وختمت بالتقوى. فابتدأها الرب تبارك وتعالى بقوله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وفي آخر آية من آيات الصيام، هذه الآية التي تلوتها عليكم قبل قليل، في آخرها قال الله: ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. فتجد أن المقصد الأعظم من الصوم هو تقوى الله عز وجل، وأن يتقي العبد ربه تبارك وتعالى، فلا يأتي في هذا الصوم ما يفسده، سواء بالمفطرات التي جاء الشرع بالأمر باجتنابها، أو بما ينقص الصيام من ارتكاب الموبقات ونحوها. إذن فهذه ملحظ مهم جدا، أن يعرف أن الإنسان عندما يجتنب هذه المفطرات أن ذلك دائر في دائرة التقوى، وهذا هو المراد من قضية الأحكام الشرعية عندما يمتثلها العبد. فعندما يمتثل العبد هذه الأحكام الشرعية امتثالا تاما يوفق للتقوى، وهذه التقوى هي التي تقود العبد إلى ربه فيحسن التعبد له تبارك وتعالى، ويكون بعد ذلك من أولياء الله الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، ثم تكون منزلتهم في الآخرة لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، ويكونون في جنة الرضوان. إذن هذه المفطرات التي ذكرها الله تبارك وتعالى في هذه الآية الثلاث: الأكل والشرب والجماع، هذه متفق عليها. وإذا وقعت من العبد فإنه قد اخترم يوم صومه، وقد انتقض ذلك اليوم ويترتب عليه أحكام. وقلنا تزيد المرأة على هذه الثلاثة بماذا؟ بالحيض والنفاس. فإذا حاضت المرأة أو نفست فإن ذلك يكون
مبطلا لصيامها، فإن ذلك يكون مبطلا لصيامها. ومن المفطرات ما هو مختلف فيه، فقد اختلف أهل العلم في بعض المفطرات كما سيأتي، كالاختلاف في الحجامة وما يتبعها، وخلافهم أيضا في الاكتحال وما يتبعه، وخلافهم أيضا في القيء وما يتبعه، فهذا وقع الخلاف فيه بين أهل العلم. المقصود أن المفطرات تنقسم إلى قسمين: ما هو مجمع عليه وما هو مختلف فيه. المقدمة الثانية، وهي مهمة جدا في المفطرات، وهي ما المقصود بالجوف، لأن سيأتينا من خلال النوازل نتحدث عن الجوف كثيرا. فما المقصود بالجوف؟ إذا قلنا الجوف، ما المقصود بالجوف؟ ذكر أهل العلم للجوف معاني ثلاثة. المعنى الأول، قالوا كل ما كان داخل هذا البدن فإنه يسمى جوفا، فما يكون داخل الرأس يسمى جوف، وما يكون داخل الصدر يسمى جوف، وما يكون داخل البطن يسمى جوف، وما يكون داخل البدن من أي مكان يسمى جوف. وهذا هو القول الأول، وإلى هذا ذهب بعض أهل العلم. القول الثاني، ذهب بعض أهل العلم إلى أنهم قصروا الجوف على البطن، واعتبر أن ما يصل إلى البطن فقط هو وصول إلى الجوف، فقالوا الأكل والشرب إذا دخل ووصل إلى البطن فهذا يسمى جوفا، هذا يسمى جوفا. والقول الثالث أنهم قالوا المقصود بالجوف هو ما يكون في البطن وما يلحق به من الأمعاء، وما يلحق به من الأمعاء. فأصبح عندنا ثلاثة أقوال. الراجح والله تعالى أعلم أن المقصود بالجوف هو ما يبلغه الطعام والشراب وما في حكمهما من المعدة والأمعاء. إذن هذا هو الصحيح في الجوف. فلما نتكلم بعد قليل عن الجوف ونقول مقصود بالجوف فهو الذي يبلغه الطعام أو الشراب أو ما في حكمهما من المعدة والأمعاء. إذن هذا هو الجوف. ندخل الآن إلى نوازل المفطرات. نوازل المفطرات كثيرة، والمستحدثة من المفطرات كثيرة. ينبغي أن نعلم أن هذه الشريعة شريعة عظيمة، شريعة الإسلام شريعة عظيمة، ولا يوجد أي أمر من الأمور إلا وللشريعة فيه حكم ورأي، سواء حكم تكليفي أو حكم وضعي، لأن هذا داخل في الحكم الشرعي. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم لما أرسل معاذا إلى اليمن سأله كيف تحكم في الناس؟ قال أحكم بكتاب الله. قال فإن لم يكن في كتاب الله؟ قال بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال فإن لم يكن في سنة رسول الله؟ قال أجتهد رأيي ولا آلو، أجتهد رأيي ولا آلو. وهذا الاجتهاد لا يخرج عن الكتاب والسنة، بل إنه يعيد النظير إلى نظيره والشبيه إلى شبيهه، وهذا ما يسمى بالقياس، فيقيس شيئا على شيء. إذن هذه الشريعة كاملة. ولذلك النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي، كتاب الله وسنتي. فمن تمسك بالكتاب والسنة لن يضل أبدا، لن يضل أبدا. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم كما قررت في المقدمة تركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. ولذلك جاء في السنن أن يهوديا جاء إلى سلمان وقال عجبا لأمر نبيكم، حتى أمر الخراءة قد بينه لكم، يعني كل شيء في الدين بينه لكم نبيكم صلى الله عليه وسلم. قال نعم.
ثم ذكر له نهي النبي صلى الله عليه وسلم عن استقبال القبلة واستدبارها ببول أو غائط، ولكن شرقوا أو غربوا. فدل على أن النبي صلى الله عليه وسلم قد بين كل الأحكام حتى أحكام قضاء الحاجة، وهذا يدل على أن هذا الدين شامل. فلا يمكن أن تتصور أن نازلة من النوازل أو حادثة تحصل وليس للدين فيها رأي، إذا لم يستطع الإنسان أن يصل إلى الحق أو يصل إلى الحكم الشرعي، فهذا بقصور فيه وبقصور في فهمه، لأنه لم يتوصل عن طريق فهمه أو عن طريق معرفة الأحكام الشرعية من الكتاب والسنة إلى ما يدله على الحق في هذه المسألة. ولذلك تجد أن الله عز وجل أمر الناس عند الاختلاف أن يعودوا للعلماء، ولذلك يقول الله تبارك وتعالى: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا عليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. فبين سبحانه وتعالى أن عند الاختلاف يعود الإنسان إلى سؤال أهل الذكر. إذن هذا هو المنطلق في قضية التعامل مع النوازل. لا تظن أن التعامل مع النوازل ينطلق من قضية هوى أو ينطلق من قضية عقل، إنما ينطلق من منطلقات شرعية. أول هذه النوازل بخاخ الربو. المنافذ عندنا في الإنسان منافذ كثيرة جدا، منافذ إلى هذا الجوف. فعندنا في الرأس 4 منافذ. عندنا في الرأس 4 منافذ: الفم والأنف والأذن والعين، وهذه منافذ للبدن. وعندنا السبيلان منفذ للبدن، وعندنا الجلد ومسامات التي في الجلد منفذ لهذا البدن وللجوف. وعندنا ما يستحدث من قضية الجراحات ودخول ما يمكن دخوله إلى البدن ويدخل إلى الجوف. فهذه كلها منافذ. وهذه المنافذ سنبدأ نتحدث عنها إن شاء الله تعالى لما نبدأ نتحدث عن بعض النوازل. إذن فعندنا في الرأس مجموعة منافذ. هذه المنافذ يدخل منها الطعام أو ما هو في معنى الطعام والشراب أو ما ليس في معنى الطعام والشراب. إذن نريد أن نفهم أن هذا البدن فيه منافذ، وهذه المنافذ يدخل منها 3 أشياء: الطعام والشراب أو ما هو في معنى الطعام والشراب أو ما ليس في معنى الطعام والشراب. فالطعام والشراب معروف، هذا شراب يدخل إلى البدن، والطعام المأكول وغيره، فيدخل إلى البدن مع أحد المنافذ. واضح؟ مع أحد المنافذ التي ذكرتها لكم في البدن. وهذه المنافذ إما أن تكون منافذ معتادة، يعني العادة الناس يأكلون مع أفواههم، فهذا منفذ معتاد. وأما منفذ غير معتاد كالأنف. إذن عندنا المنافذ وعندنا ما يدخل مع هذه المنافذ. فالذي يدخل مع المنافذ الطعام والشراب قررناه. ما هو في معنى الطعام والشراب؟ مثل المغذيات، هذه في معنى الطعام والشراب. أو إنسان يدخل شيء مع جوفه، أنبوب، ويصب في المعدة مباشرة، هذا في معنى الطعام والشراب. ما ليس في معنى الطعام والشراب كبعض الأدوية التي تدخل إلى البدن لكنها ليست طعام ولا شراب، كالإبر التي توضع في العضل وغيره، ليست طعام ولا شراب، ولا في معنى الطعام والشراب. بهذه المقدمات يصبح عندك تصور لمثل هذه النوازل وهذه الأحكام. نأتي إلى بخاخ الربو. من الذي يستخدم بخاخ الربو أو يعرفه؟ تفضل نفداك. إيش مكون منه بخاخ الربو؟ إيش يتكون منه؟ من ماء، وأيضا أكسجين، وأيضا مواد
علاجية. فهذه العلبة أو الأنبوبة المضغوطة، هذه العبوة تتكون من ثلاث: تتكون من ماء وأكسجين ومواد علاجية ومواد علاجية. والمقصود منها أنها تصل إلى الجهاز التنفسي، والنسبة الكبرى فيها للماء. والذين يستخدمون هذه الأجهزة في البيوت اللي هي أجهزة الأكسجين، تجد أنه يأخذ جرعة يسيرة جدا من المادة التي توضع، الفلترين أو نحوه، وتوضع على هذا السائل أغلبه ماء، ويبدأ يشمه الإنسان. لكن هذا البخاخ العبوة يختلف، لأنه يزيد بقضية المواد العلاجية. هذا البخاخ اختلف أهل العلم فيه، فمنهم من قال إنه يفطر، لأنه دخول شيء إلى الجوف، لأن الإنسان يستنشق الهواء، يخرج الهواء بقوة ثم يبخ ثم يستنشقه إلى صدره، فقالوا هو دخل شيء إلى جوفه، الماء والأكسجين. الأكسجين ما عندنا فيه إشكال، لأن أصلا أنت الآن تشم الأكسجين، لكن الإشكال في هذا الماء والمواد العلاجية التي معه. والمنفذ هو مع الفم، المنفذ الأصل هو مع الفم. فقالوا إنه يفطر بحكم الماء، لكن الأقرب والصحيح أنه لا يفطر، وهذا هو الراجح، أنه لا يفطر. لماذا؟ لأنه يذهب أصلا إلى الرئتين، لا يذهب إلى المعدة وإلى الأمعاء وما يتبعها فيتغذى به البدن. طيب، كيف نجيب على قضية الماء الداخل إلى البدن؟ يمكن أن نقول أن هذا البخاخ، بخاخ الربو، يجوز استخدامه ولا يفطر لأمرين، نقيسها على أمرين. الأمر الأول قياسا على ما يبقى من الماء، ماء المضمضة والاستنشاق في الفم أو في الأنف. والإنسان إذا تمضمض وأخرج الماء يبقى شيء يسير في فمه فيختلط بلعابه فيبلعه، وكذلك إذا استنشق يدخل ماء إلى أنفه وقد يصل شيء من هذا الماء إلى صدره، لكنه يسير، ولا يقصد به الطعام والشراب لذاته، إنما هو تابع للطهارة، والتابع يأخذ حكم متبوعه أو الذي يتبعه. فنقيس الآن على ما يبقى في الفم من الماء، ماء المضمضة اليسير، والغالب أنه لا يصل إلى المعدة، قد يصل المعدة شيء يسير من هذا الرذاذ أو هذا البخاخ. أيضا يمكن أن نقيسه على ما يصل إلى المعدة من بقايا السواك. النبي صلى الله عليه وسلم أمر بالسواك، وكان يستاك صلى الله عليه وآله وسلم، يستاك وهو صائم عليه الصلاة والسلام، وما كان يدع السواك عليه الصلاة والسلام. والسواك في العادة أن له طعم وأثر، أن له طعما وأثرا. فهنا نقول أنه يقاس البخاخ على بقايا السواك، وبهذا صدر قرار مجمع الفقه الإسلامي بأنه لا يفطر، وإليه ذهب جمع من أهل العلم من المعاصرين كالإمام ابن باز وابن عثيمين وابن جبرين وغيرهم رحمة الله على الجميع. هذا هو النوع الأول، وهو عن طريق الفم. النازلة الثانية الأقراص العلاجية التي توضع تحت اللسان. وهذه الأقراص توضع تحت اللسان لعلاج بعض الأزمات القلبية أو الجلطات، وما أن يضعها الإنسان تحت لسانه حتى يمتصها البدن ويحملها الدم إلى القلب مباشرة، يمتصها البدن تحت اللسان مع الغدد اللعابية، ومباشرة يحملها الدم إلى القلب، فتتوقف الأزمات القلبية
التي تصيب القلب. وهذه الأقراص الصحيح أنها ليست من المفطرات، لأن دخولها إلى البدن عن طريق تلك القنوات اليسيرة اللعابية التي تحت اللسان ثم عبر الدم، فلا تصل إلى المعدة، ما تصل إلى الجوف، ما تصل إلى الجوف. والأصل صحة الصوم، والأصل صحة الصوم. وهذه الأقراص ليست أكلا ولا شربا ولا في معنى الأكل والشرب. طيب، وهو ما يبقى في الفم منها يمجه الإنسان ويخرجه ولا يبتلعه، هذا هو الأصل. إذن هذه الأقراص العلاجية. الثالث من النوازل الغرغرة وبخاخ العلاج الموضعي للفم. الآن قد يحتاج بعض الناس إلى الغرغرة لألم في حلقه مثلا، أو يحتاج إلى علاج موضعي في الفم للأسنان أو غيره، فهذا لا يصل إلى الجوف، لأنه لا زال خارج الجوف في الفم. ولذلك الأنف يعتبر خارج، والفم يعتبر خارج، لأنه لا يصل إلى الجوف مباشرة إلا بعد أن يبتلع الإنسان. ولذلك الفقهاء قديما اختلفوا في النخامة إذا نزلت من الدماغ فاجتمعت في الفم ثم ابتلع الإنسان، قال بعضهم يفطر المذهب، لكن الصحيح أنه لا يفطر لأنها في البدن، لكن الأولى أن يخرجها الإنسان لاستقذارها. قالوا وأما إن كانت، هذه إذا كانت من الرأس، وأما إن كانت من الصدر فخرجت إلى الحلق ونزلت دون أن تصل إلى الفم، قالوا فليس عليه شيء لأنها لا زالت داخل الجوف. وأيضا اختلفوا في القلس أو القلس، وهو ما يخرج من الإنسان عند الشبع من عصارة المعدة أو بقايا الطعام، فيقولون إذا استجمع في الفم فلا يجوز له بلعه، إنما يخرجه لأنه طعام وشراب. وقال بعضهم لا، ما دام داخل البدن فهو منه له، لكن الأولى إذا استجمعه في فيه أن يخرجه. نعود ونقول الغرغرة وبخاخ العلاج الموضعي للفم هذا لا يفطر ويلحق بما سبق. الرابع منظار المعدة، هذا كله يدخل مع الفم، ترى إلى الآن نحن نتحدث عن الفم. منظار المعدة، ومنظار المعدة يستعمل لحالتين أو بطريقتين. الحالة الأولى أن يقوم المعالج بوضع مادة هلامية أو مادة دهنية أو نحو ذلك مع هذا المنظار من أجل تسهيل عملية إدخاله إلى الجوف، أو يضخ الطبيب عبر هذا المنظار محلول الملح وغيره من المحلولات لإتمام عملية التصوير داخل البدن، فيدخل مع الفم اللي ينظر للمعدة، ويدخل مع مادة هلامية أو مادة دهنية، ويدخل عن طريقه أيضا محلول الملح ونحوه. ففي هذه الحال يفطر الصائم، لأن تلك المواد يمتصها البدن وهي طعام وشراب، ودخلت إلى البدن، ويحصل بها انتفاع للبدن، ويحصل بها نوع انتفاع للبدن، ودخلت مع المنفذ المعتاد مع الفم. هذه الحالة الأولى. الحالة الثانية أن يقوم المعالج بإدخال هذا المنظار بدون وضع أي شيء عليه أو من خلاله، فقط أدخله إلى المعدة واكتشف ورأى ما في البطن، ثم أدخله وأخرجه. فهنا اختلف العلماء، لأنهم قالوا دخل إلى الجوف شيء ليس منه، أي من البدن، ودخل إلى المعدة، فقالوا فهو داخل في الأكل والشرب. لكن الأقرب والله أعلم أنه لا يفطر ما دام أنه ليس معه مادة هلامية ولا دهنية ولا
أملاح ولا جلوكوز ولا غيره، فالصحيح أنه لا يفطر ولا يمكن أن ينتفع البدن، ولا يمكن أن ينتفع البدن. لكن في الغالب أنهم لا يدخلونه إلا مع هذه المحاليل. طيب، هذا بالنسبة لما يدخل مع الفم. نأتي الآن إلى المنفذ الثاني من منافذ الرأس، وهو الأنف. ومن النوازل، وهي النازلة الخامسة، قطرة الأنف. قطرة الأنف. وهذه القطرة قد اختلف أهل العلم في الفطر بقطرة الأنف، فذهب أكثر أهل العلم إلى أن القطرة في الأنف تفطر، واحتجوا بحديث لقيط بن صبرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له: وبالغ في المضمضة والاستنشاق إلا أن تكون صائما. فما حكم المضمضة والاستنشاق؟ المبالغة في المضمضة والاستنشاق، عشان ما ندخل في خلاف مسألة المضمضة والاستنشاق، المبالغة في المضمضة والاستنشاق في حال الوضوء ما حكمها؟ أنتم معي ولا نوقف الدرس؟ ها؟ لا ما هو للصائم، عامة سنة المبالغة في المضمضة والاستنشاق عامة سنة، لكن تركها للصائم تركها السنة، بل يكره أن يبالغ الإنسان بالمضمضة والاستنشاق. ولذلك لما نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن المبالغة في المضمضة والاستنشاق للصائم، خاصة الاستنشاق، لأن الأنف منفذ للمعدة، منفذ. ولذلك الآن في المستشفى منين يتغذى المريض؟ يغذونه مع أنفه، انبوب مع أنفه إلى المعدة. فيعتبر الأنف أنه منفذ إلى المعدة. وبعض العلماء قال أنه إذا أحس بطعمه في حلقه فإنه يفطر، وإذا لم يحس بطعمه فلا يفطر، لكن الأقرب أن يجتنبه الصائم. والذي يظهر الله تعالى أعلم، وهو اختيار شيخنا ابن عثيمين رحمه الله تعالى، أنه يفطر، وأن الأنف منفذ للحلق، فما وضع في الأنف فإنه يصل إلى المعدة حتى لو لم يشعر الإنسان بطعمه في حلقه. طيب، النازلة السادسة غازات التخدير. وهذه الغازات يعطاها المريض مع أنفه، يستنشقها حتى يدخل في التخدير لإجراء بعض العمليات ونحوها. هذه الغازات الذي يظهر الله تعالى أعلم، إذا كانت غاز فقط، فليس هو في معنى الطعام والشراب، فلا يكون مفطرا. هذه الغازات الغالب أنها تصل من الأنف على الرئتين، ولا تصل إلى المعدة، وقد يصل إلى المعدة شيء يسير منها، فهذه تعتبر مما يعفى عنه ويعفى عن هذا الغازات. طيب، أيضا من النوازل، وهي النازلة السابعة، قطرة الأذن وغسيل الأذن. إذا انتهينا الآن من الأنف، نأتي إلى الأذن، قطرة الأذن. طيب، هل أحد منكم معتاد على أن يستخدم هذه القطرة، قطرة الأذن؟ من يستخدم مثل هذه القطرة هل هو يشعر بطعمها في حلقه؟ يشعر بطعمها في حلقه؟ أجيبه. ها؟ بس ممكن يطعمها، يعني يطعم في الحلق وهي من الأذن. طيب، يعني هنا تعتبر منفذ للحلق، تعتبر منفذ، أليس كذلك؟ ها؟ لا العين ما قد جيناها، خلينا في الأذن. لا، إذن هذه القطرة الصحيح أن الأذن ليست منفذ للطعام والشراب. نريد أن نقرر أن الأذن ليست منفذ للطعام والشراب، لكن الأنف منفذ للطعام والشراب.
الفم منفذ للطعام والشراب، لكن الأذن ليست منفذ. فنقول أن الأقرب والله تعالى أعلم أن الإنسان لا يفطر بوضع قطرة الأذن ولا بغسيل الأذن، فلا يفطر المسلم باستعمال قطرة الأذن أو غسيل الأذن، هذا في الغالب. أما إذا كان عنده مشكلة في الأذن، يعني الطبلة مخروقة، فإنه يصل إلى الحلق، فمن كان هذا حاله فليجتنبها إلى بعد الإفطار. لكن الأصل أن قطرة الأذن وغسيل الأذن لا يفطر، قطرة الأذن وغسيل الأذن لا يفطر. ندخل الآن إلى النازلة الثامنة وهي قطرة العين. طيب، هل نلحق العين بالأذن أم نلحقها بالأنف؟ نعم يا شيخ، بالأذن، طبيب الأذن والأنف والحنجر، يحبون الثلاثة كلها سواء. طيب، يعني العين أقرب شيء لها الأذن ولا أقرب شيء لها الأنف؟ الشيخ يقول الأذن، غيرت رأيك ولا باقي؟ بس الآن هي الأقرب العين للأنف، مجراها أقرب للأنف أم أقرب للأذن؟ الصحيح أنها قناة متصلة بالأنف ثم الحلق. العين قناة متصلة بالأنف ثم والأنف متصل بالإيش؟ بالحلق، فهي إذن منفذ إلى الحلق. وقد اختلف المعاصرون في هذا منفذ العين، فذهب جمع منهم إلى عدم الفطر بقطرة العين، لأنهم قالوا إن الصوم ثبت بيقين، وهذه ليست منفذا بيقين، العين ليست منفذا بيقين، ووصول قطرة العين إلى الأنف ومن الأنف إلى الحلق هذا ليس مقطوعا به وليس يقينا، إنما هو محل ظن، فقالوا لا يفطر به. وقالوا إنه حتى لو وصل إلى الحلق شيء عن طريق العين فإنه قطرات يسيرة، وهذا هو الصحيح. لكن من جعله منفذ وجعل مثل هذه الأعلجة التي تتكون من ماء وأيضا مواد فيها مغذيات وفيها مواد علاجية، وقالوا وصلت إلى الجوف، فقالوا إنه يفطر، ولكن الصحيح والأقرب أنه لا يفطر. وبهذا أتينا إلى قضية جميع المنافذ التي في الرأس، فتكلمنا عن الفم وتكلمنا عن الأنف وتكلمنا عن الأذن وتكلمنا عن العين وعن ما يوضع فيهما، وقلنا أن هذه المنافذ منها منافذ معتادة للطعام والشراب كالفم، ومنها ما ليس منفذا للطعام والشراب كالعين والأذن، ومنها ما يكون لاحقا بالمنفذ المعتاد كالأنف، وليس منفذا معتاد، ما نرى أحد يأكل بأنفه، لكنه قد يتغذى من أنفه. طيب، حد لديه سؤال واستفسار في قضية منافذ الرأس؟ فاهمين ولا أسأل؟ أنتم معي؟ والله أنتم اللي في الطرف اليسار ما أدري والله عنكم، لكن ما شاء الله ما دام قلت تسأل معناته فاهمين. طيب، نأتي الآن إلى قضية منفذ آخر من منافذ البدن، وهذه هي النازلة التاسعة، الحقن العلاجية، سواء كانت جلدية أو عضلية أو وريدية، الإبر. فهذه الإبر الحقن العلاجية هي حقن فيها مواد علاجية ومواد طعام وشراب يأخذها الإنسان، لكن نريد أن نفصل فيها. فنأتي الآن إلى ما يأخذه الإنسان في العضل، ونأتي إلى ما يأخذه الإنسان في الوريد. ففي العادة أن الإنسان إذا أخذ حقنة في العضل
فإنها ليست طعاما ولا شرابا، ولا تنفذ إلى المعدة، ولا تصل إلى الدم، لأنها جاءت في العضل. جاءت فين؟ جاءت في العضل. ولذلك الأطباء يضعونها فين؟ في المكان الذي ليس فيه دم. الحقن هذه يضعونها في المكان الذي فيه دم، فإذا خرج عليه دم مباشرة ما يعطي هذه الحقنة في العضل، لأنها ستسبب له أمراض. إنما يضعها في المكان الذي ليس فيه دم، في العضل. فهذه لا تفطر، سواء أخذها في اليد، في العضد، أو أخذها في الورك أو في الفخذ أو في أي مكان. هذه بالنسبة للحقن العامة اللي في العضل. قد يأخذ حقن في الوريد لكنها علاج محض، ليس طعاما ولا شراب، ولا فيه ما يغذيه، يعني يأخذ علاج مركز في الوريد. فالذي يظهر أن هذا ليس طعاما ولا شرابا، ولا في معنى الطعام والشراب، فلا يفطر به. إذن هذه هي تفصيل هذه الحقنة، وهي النازلة التاسعة. هي حقن علاجية، وسواء يأخذ الإنسان تحت الجلد أو يأخذها في العضل أو يأخذها في الوريد. وإلى هذا ذهب مجمع الفقه الإسلامي بأنها لا تفطر. إذن هذه تسمى الحقن العلاجية. النازلة العاشرة الحقن المغذية، مثل هذه المحاليل الموجودة الآن في المستشفيات، ويأخذها المريض عن طريق الوريد اللي هي الجلوكوز وما يتبعها، وتصل مباشرة إلى البدن. محلول مائي يحتوي على السكر والأملاح، ثم بعد ذلك يوضع في الوريد، ثم ينتقل في البدن فيستفيد البدن منها. فهذه ماذا؟ هذه مفطرة. طيب، النازلة 11 الدهانات والمراهم واللصقات العلاجية. الجلد مسامات، أليس كذلك؟ ويخرج منه ليش؟ يخرج منه العرق. ولذلك الفقهاء رحمهم الله تعالى لما تكلموا عن الخارج من الإنسان قالوا الخارج من الإنسان يخرج من الإنسان كثير، فيخرج من الفم أو من الرأس بشكل عام. قالوا يخرج البلغم، ويخرج الرعاف، ويخرج المخاط، ويخرج الدمع، ويخرج الصماخ. قالوا هذا من الرأس. ولما جاءوا في قضية السبيلين فقالوا يخرج البول، ويخرج المني والمذي والودي، ويخرج الحيض، دم الحيض ودم النفاس، ويخرج الحصى، ويخرج الدود، ويخرج الولد وغيرها. وتحدثوا عن كل خارج من البدن. وقالوا أيضا مما يخرج من البدن العرق. فهذه مسامات. فلو جاء إنسان وضع بعض المراهم على البدن أو بعض اللصقات العلاجية، يعني بعض النساء تستخدم لصقة منع الحمل، تستخدمها على جسدها يمنع الحمل، فهذه لصقات. بعض المدخنين يستخدموا بعض اللصقات التي تمنع من التدخين، فيها مواد يمتصها البدن فمن خلالها يبتعد عن التدخين. فما رأيكم فيها؟ ليه؟ ومنع الحمل كلها فيها مواد تدخل البدن، هي مواد تدخل في البدن وتلحق بها الآن الأنسولين اللي موجود الآن، لكن هذه تحت الجلد سنناقشها في قضية نعم ما تعتبر مغذية، بس أنها دخلت البدن. نعم ما استفاد منها الجوف. طيب تفضل. ممتاز. طيب إذن هي مواد علاجية مسكنة أو معالجة، ليست طعاما ولا شرابا، ليست طعاما ولا شرابا. الأمر الثاني الجلد ليس منفذ. لو أن إنسانا
جلس في الماء لمدة ساعتين وهو صائم يتبرد، أو يحتاج إلى الماء بحكم آلام في المفاصل مثلا، وضع له ماء دافي وجلس فيه ليرطب له مفاصله، فجلس 3 ساعات في الماء، هل نقول أنه أفطر؟ إذا ما هو تحايل يعني. ولو كان تحايل، ولو تحايل. طيب لو الإنسان تحايل وجمع ريقه في فيه، جلس يجمع الريق ثم بلعه، هل يفطر؟ هذه إشارة، هذه نص نص. والعبارة المخدرة يا دكتور، سواء كان تخدير نصفي أو موضعي، هذه تذهب العقل مثلا أو لها تأثير أصلا. هذه خلوها مع الأسئلة ونتناقش فيها، لكن ناقشوني الآن في قضية اللي جلس في الماء. لا يفطر لأن منافذ هذه المسام لا يدخل معها شيء، هي تخرج ولا تدخل، هي تخرج ولا تدخل، في هذه الخاصية سبحان الله العظيم. لكن نحن نقول لو وضع الإنسان مراهم علاجية على البدن، طيب واحد شعر في يده بجفاف وأخذ فازلين وضعه على يده أو من هذه المرطبات الموجودة، هل هذه تعتبر مفطر؟ لا تعتبر مفطرا، لأنها ليست طعاما ولا شرابا، ولا يستفيد منها البدن كطعام وشراب فيتغذى بها. وهذا هو الصحيح، أنها ليست طعاما وشراب. والصحابة رضي الله تعالى عنهم وفي عهد النبي صلى الله عليه وسلم كانوا يحتاجون إلى الادهان، ويضعون على جلودهم وعلى شعورهم، ولم يأتي بيان من النبي صلى الله عليه وسلم على أنه مفطر. وتأخير البيان عن وقت الحاجة لا يجوز. طيب، النازلة 12 وهي القسطرة، أو ما يعرف عند الناس الآن بالسين، القسطرة، وهي إدخال أنبوب عن طريق الوريد حتى يصل هذا الوريد المتصل بالقلب، فيصل للقلب فيعالج القلب، اللي هي الجلطات القلب وفك الشرايين وما يحتاج في القلب. فهذه تنقسم إلى قسمين، هذه القسطرة. يعني بعض الناس الآن تطور العلم، يعني يدخل الإنسان المستشفى يكشفون عنده مباشرة في نصف ساعة، يدخلون يفتحون يطلعونه. طيب واحد ما جلس في العملية ولا 3 ساعة وطلع وهو صائم، فهل نقول أنك أفطرت أم يبقى على صومه؟ فنقول إن أدخل مع هذا الأنبوب مواد هلامية أو دهنية أو مواد مغذية كالملح أو الطعام السكر أو غيره، فدخل إلى البدن فهو مفطر. أما إن كان أدخله فقط لقضية الاكتشاف ومباشرة عالجوا، فالذي يظهر أنه لا يكون مفطرا. فإذا كان الطبيب قال نعم وضعنا مواد هلامية أو دهنية أو أملاح ونحوه، فنقول أنها تفطر. وإذا قال لا، ما وضعت شيء، فقط مع الوريد بنج موضعي وأدخلت مع الوريد واكتشفت، وبعد ذلك أخرجت هذا الأنبوب، لكنه لم يدخل معه شيء، فنقول هنا والله أعلم أنه لا يفطر، لأنه لم يستفد البدن منه شيء، كما قررنا بعد ذلك في قضية المنظار نسيتوا، منظار المعدة. نعم. أو يستفيد منها الجسم جزما، يستفيد منها. طيب، النازلة 13 منظار البطن. يفتحون فتحات في جدار البطن، ليست منظار المعدة اللي مع الفم، لا، يفتحون فتحات في البطن، جدار البطن، ثم يدخلون تلك المناظير، ويستفيدون منها أحيانا في استئصال المرارة، استئصال الزائدة الدودية، استئصال حصوات
سواء في الكلية أو في المرارة. أيضا يدخلون ليصورون البدن يشوفون ايش المشكلة، أو لأخذ عينة من الكبد ونحو ذلك. هذه تسمى ايش؟ مناظير البطن. قال عملت عملية ايش؟ منظار. فهذه أولا دخلت مع منفذ معتاد ولا غير معتاد؟ غير معتاد. دخلت منين؟ مع البطن. وهذه فقط استئصال، استخراج، لم يدخل للبدن شيء، لم يدخل للبدن شيء. فالأقرب والله تعالى أعلم أنها ليست مفطرة، وهذا قرار مجمع الفقه الإسلامي، فليست مفطرة. لكن يستثنى منها لو أدخل معها مواد دهنية أو مفطرة كالماء ونحوه، فنقول إنها إيش؟ أنا مفطرة. طيب، ندخل إلى النازلة 14، وهي الغسيل الكلوي. ونسأل الله عز وجل أن يعافي من ابتلي، وأن يجعل ما أصابهم كفارة ويرفع درجاتهم. فهو يعتبر بلاء، لكن من صبر واحتسب لن يحرمه الله الأجر. الغسيل الكلوي ينقسم إلى قسمين أو طريقتين. الطريقة الأولى الغسيل الدموي، يسمى الغسيل الدموي، يسمونها الكلية الصناعية. يأتي المريض ويسحب الدم منه عن طريق الوريد، ويدخل إلى هذه الآلة الكلية الصناعية، وتبدأ تنظف الدم من الشوائب والسموم التي فيه، ثم تعيدها للبدن. هو دمه نفسه، هو الدم نفسه، لكنهم لما يخرجونه وينظفونه وينقونه في هذه، يضعون مغذيات، وأيضا يعطى بعض المواد المغذية في الدم، فيكتسبها الدم، ثم يعاد الدم إلى الوريد، يعاد الدم إلى الوريد ويعود إلى الجسد. هذه الطريقة الأولى. الطريقة الثانية وهي ما تسمى بالغسيل البريتوني، ليس البروتيني، البريتوني. هذا مقصود به غشاء البطن، وهو يفتحون فتحة بجانب السر، وهذه الفتحة يدخلون أنبوب كالقسطرة ويوضع في البطن، ثم يبدون يدخلون مواد إلى داخل البطن، وتبقى هذه المواد في البطن ثم تبدأ تخرج. وهذا يستخدمونه في البيوت، ويشبك الإنسان فيه، هو نفسه يستطيع أن يجهزه ويستخدمه، وهو يتفاوت. فأول ما يستخدم الإنسان يأخذ منه تقريبا 12 ساعة في اليوم وهو مركب فيه، ثم يتناقص إلى تقريبا 8 ساعات، يعني إذا تعود عليه البدن، ويبدأ يشتغل فيه، ويأخذ الإنسان راحته، ينام ويقوم ويأكل ويذهب ويأتي دورة المياه ما دام الجهاز مشبوك فيه، أو ممكن يعني يستغني عنه لمدة 10 دقائق ويرجع ويركبه وهو يكمل هذه العملية. وهذا الغسيل البريتوني قائم على محاليل، وهذه المحاليل مواد فيها جلوكوز، وأيضا مواد مغذية، وأيضا مطهرة، تدخل داخل البدن، ثم إذا اجتمعت في البدن تخرج من البدن، لأنه يدخل ثم يتوقف الجهاز، ثم يعطي إشارة السحب فيسحب، فيجتمع في المكان المخصص اللي هي الفضلات الخارجة بعد أن ينظف البدن، وهذه تدخل إلى الجوف وتخرج منه. وهذان الغسيلان، الغسيل الدموي أو الغسيل البريتوني، كلاهما مفطر. ولهذا ذهبت اللجنة الدائمة للبحوث العلمية والإفتاء أنها تفطر. فإذا استطاع الإنسان أن يجعل هذا الغسيل في المساء، فهو يبقى أنه أهون له في قضية الصيام. وإذا كان لا يستطيع فله أن يفطر ويقضي بعد ذلك في أحكام قضاء المريض. إذن هذا ما يسمى بالغسيل الكلوي، وهي النازلة 14. النازلة 15 الغسول المهبلي.
أحيانا النساء تحتاج إلى مطهرات مهبلية، وموجود في الصيدليات بطريقة معينة، يضخ شيء إلى القبل الفرج، سواء الرجل والمرأة، لكن الغالب أن النساء أكثر من يستخدم ذلك، فيدخلونه إلى أرحامهن فيه علاج وما يتبعه. فهذه المواد العلاجية التي تدخل عن طريق القبل هذه لا تفطر. وقبل أن نناقش هذه أكثر، عندنا منفذان، منفذ القبل والدبر. فمنفذ القبل يصل إلى المثانة، ومنفذ الدبر يصل إلى المستقيم ومنه إلى الأمعاء. واضح؟ فالإدخال من القبل غير الإدخال من الدبر. وقد اختلف العلماء سابقا في مثل هذا الأمر، وسبب خلافهم هو أين يؤدي، هل يؤدي إلى الأمعاء أم يؤدي إلى مكان آخر؟ وهذا هو السبب. لكن لما جاء العلم الحديث واتضح أين يذهب، فما يدخل عن طريق الدبر ليس كما يدخل عن طريق القبل. واضح؟ فالذي يظهر والله تعالى أعلم أن كل ما يدخل عن طريق القبل أنه لا يفطر، لأنه ليس منفذا للجوف، منفذا يعني للطعام والشراب، لأنه يصل إلى المثانة، آخر ما يصل إليه المثانة، ولا يصل إلى الأمعاء. هذا القبل بعكس الدبر، فإذن لا يفطر والله أعلم. ويلحق به، يعني يلحق بالغسول المهبلي، التحاميل المهبلية، فيما بعض النساء تستخدم بعض التحاميل المهبلية، أو المنظار المهبلي، أو أدوات الفحص المهبلية، أي أدوة من أدوات الفحص، فهذا كله لا يعد مفطرا، لأنه ليس منفذا للجوف. الآن نأتي إلى النازلة 16، وهي الحقنة الشرجية، يعني من الدبر، وهي ما يعطى المريض في الدبر، وهذا يحصل به غسيل للأمعاء أحيانا، أو لمعالجة بعض الأمراض، يستخدم بعضهم بعض المسكنات، وهذه ستأتينا في التحاميل الشرجية، لكن نبقى الآن في الحقنة الشرجية. والحقنة يكون فيها ماذا؟ يكون فيها مواد، مياه ونحوها. وهذا الدبر متصل كما قررت لكم بالمستقيم، ثم بعد ذلك يتصل بالقولون ومنه إلى الأمعاء الغليظة. والذي يظهر والله تعالى أعلم أن الإنسان عندما يأخذ مثل هذه الحقن يمتصها البدن، وهذه الحقن يكون فيها ماء وأملاح وسكريات، فتصل إلى المعدة، إلى الأمعاء. وقد قررت لكم أن الجوف الذي اخترناه هو ما كان منفذا للطعام والشراب، فيصل إلى المعدة والأمعاء. فبهذا نقول أن الراجح في الحقن الشرجية أنها تفطر، لأنها في معنى الطعام والشراب، ويستفيد ويتغذى منها. النازلة 17، التحاميل الشرجية. إذن التي قبلها الحقنة الشرجية، وقلنا هذه الحقنة تختلف عن التحاميل. الحقنة يكون معها محاليل، ويكون معها بعض السكريات، الجلوكوز، وأيضا ما يتبعها من أدهان وغيره. لكن التحاميل تختلف، لأن الحقنة قد تصل كما قلت لكم، تصل مع المستقيم إلى القولون، ومن القولون إلى الأمعاء الغليظة. لكن التحاميل الشرجية هي تشبه المراهم، وتستخدم لمن عنده بواسير مثلا، أو تستخدم لتخفيف الحرارة، كما يستخدمونها لبعض الأطفال وغيرهم ممن لم تنخفض حرارته، فيعطون مثل هذه التحاميل. وهذه التحاميل هي محل خلاف، لكن الأقرب والله تعالى أعلم أنها لا تفطر ولا يحصل بها الفطر، لأنها ليست مثل الحقن تصل إلى الأمعاء، أما هذه فلا تصل إلى الأمعاء والله أعلم، فلا تأخذ حكم الأكل والشرب، لا حقيقة ولا حكما. النازلة 18، المنظار الشرجي.
يستخدمه الأطباء لاكتشاف بعض الأمراض، وقد يصل هذا المنظار أيضا إلى الأمعاء، قد يصل إلى الأمعاء وقد يصل حتى إلى المعدة. فنقول على قسمين: إن وضع معه سوائل أو محاليل أو مواد هلامية أو دهنية أو نحو ذلك، فإنه حينئذ يكون في حكم الأكل والشرب، لأنه يستفيد منها الأكل والشرب، فنقول هو مفطر. وأما إن كان لم يوضع معه شيء، إنما للاكتشاف والتصوير فقط، فنقول أنه لا يكون حينئذ مفطرا. النازلة 19: ما يدخل عبر مجرى البول. المناظير الطبية إدخال بعض المحاليل لغسيل المثانة أو بعض الأدوية ونحوها، وأحيانا بعض المواد التي تصاحب عمليات التشخيص بالأشعة ليتضح التصوير. فكما قررت لكم أن ما كان عن طريق القبل أنه لا يعتبر مفطرا، وهذا هو الصحيح والراجح، لأنه لا يصل وليس منفذا إلى المعدة ولا إلى الأمعاء، إنما هو أقصى ما يكون إلى المثانة. النازلة 20: التبرع بالدم. وهذه المسألة مبنية على مسألة ذكرها العلماء وناقشوها كثيرا والكلام فيها يطول، وهي مسألة الحجامة. ومسألة الحجامة اختلف فيها أهل العلم، فذهب الجمهور من الحنفية والمالكية والشافعية إلى أن الحجامة لا تفطر، وهذا قال به جمع من أهل العلم المعاصرين. وأما الذين قالوا بأنها تفطر الحنابلة، وذهب إلى هذا القول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى، والخلاف في ذلك بسبب قوله صلى الله عليه وسلم: أفطر الحاجم والمحجوم، والحديث عن هذا الحديث من ناحية ثبوته أصلا، ومن ناحية حكم هل هو محكم أو منسوخ، ولمعارضته لبعض الأحاديث: احتجم النبي صلى الله عليه وسلم وهو صائم، وإن كان قد أنكر بعض أهل العلم الحفاظ وقالوا احتجم النبي صلى الله عليه وسلم وهو محرم، هذا هو الصحيح. وأيضا ما جاء من حديث أنس بن مالك عندما سئل: أكنتم تكرهون الحجامة على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال: لا، إلا من أجل الضعف. وهذا في البخاري، قال: لا، إلا من أجل الضعف، يعني إحنا نكره الحجامة لأنها تسبب ضعف وهزال في البدن. فقالوا بأنها تفطر. وعلى هذا فالذي يظهر لي والله تعالى أعلم أن الحجامة لا تفطر، وإذا أدى ذلك إلى الضعف فإنها تفطر لأجل الضعف. لكن لو كان الإنسان لا يجد ضعفا فإنه ليس عليه شيء. لكن نقول الأفضل في حقه أن يحتجم بعد الإفطار، كما كان بعض الصحابة يفعل، يحتجمون بعد الإفطار. قالوا إننا كما جاء عن ابن عمر وغيره، قالوا لأجل الضعف، لأجل ألا يضعف الإنسان، يلحق به التبرع بالدم. فإن كان التبرع بالدم يؤدي إلى الضعف فنقول إن الإنسان يفطر بالحجامة، لأن الإنسان إذا فعل فعلا يشق عليه معه الصوم ولا يستطيع أن يصوم وسيؤدي ذلك إلى الضرر به فإنه يفطر. ولذلك من شروط الصوم أن يكون قادرا، من شروط الصوم أن يكون قادرا. فهذه النازلة وهي نازلة التبرع بالدم. النازلة 21: أخذ الدم للتحليل وغيره ونحوه، يعني الأولى تبرع بالدم، الثاني أخذ التحليل، وهو على أنواع، فأحيانا يأخذون منه برواز أو بروازين أو 3، وأحيانا يأخذ الإنسان شيء يسير قبل المغرب مثلا لأجل تحليل سكر الدم،
ويريد أن يرى هل عنده، فيأخذ شيئا من كم نسبة السكر في الدم، فيأخذ قطرة يسيرة. فهذا الذي يظهر الله تعالى أعلم أنه مبني على المسألة السابقة، مبني على المسألة السابقة وهي مسألة الحجامة. لكن الدم اليسير كالتحليل ونحوه يأخذ منه برواز بروازين، الذي يظهر لي والله أعلم أنه لا يؤدي إلى الضعف، وعليه فلا يفطر به الصائم، فلا يفطر به الصائم. النازلة 22 أخذ عينات يسمونها خزعات من الكبد أو غيره من الأعضاء، وهذه الخزعات ذهب مجمع الفقه الإسلامي إلى أنها لا تفطر، إلى أنها لا تفطر، إلا إذا صاحب هذه الخزعات، صاحبها إيش؟ صاحبها نوع من أنواع المغذيات. فإذا صاحبها مواد دهنية أو هلامية أو سوائل فإنها تكون مفطرة. إذن أتينا في هذه الليلة إلى ما يقرب من 22 نازلة من النوازل الحديثة، وبينا حكمها. ومن هذا يتضح للجميع عظم هذه الشريعة الإسلامية، وأنها شريعة شاملة، وأنها شريعة تامة. ولذلك يقول الله تبارك وتعالى في المائدة: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فالدين قد كمل، فمن جاء ليزيد في الدين فإنه ينقص فيه كما أن النقص فيه نقص. وعليه فيقول النبي صلى الله عليه وسلم حديث من عائشة رضي الله تعالى عنها: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وعند مسلم: من عمل عمل ليس عليه أمرنا فهو رد. فلا يأتي المكلف بزيادة عما شرعه الله. أما بالنسبة للمسائل المستجدة والمستحدثة ويحتاج الناس فيها إلى حكم شرعي، فإن هذا مبني على أدلة ينطلق منها الفقهاء. فعندنا الأدلة المتفق عليها والمجمع عليها 4: الكتاب والسنة والإجماع والقياس. والقياس هو إلحاق فرع بأصل في الحكم لعلة جامعة بينهما، فهو يلحق شيء بشيء حتى يتبين الحكم. ولذلك هذا رأي معاذ رضي الله تعالى عنه لما أرسله النبي صلى الله عليه وسلم إلى اليمن، قال: فإن لم يكن في كتاب الله ولا في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ما تقول؟ قال: أجتهد رأيي ولا آل، يعني أبذل الوسع في أن أصل إلى الحكم الشرعي. أسأل الله عز وجل أن يفقهني وإياكم في أمور ديننا، وأن يريني وإياكم الحق حقا ويرزقنا اتباعه، وأن يريني وإياكم الباطل باطلا ويرزقنا اجتنابه. هذا ما يسر الله عز وجل بيانه في هذه الليلة. نبقى الآن مع الأسئلة حتى تقام الصلاة. تفضل. أيوة. هذا كما قررنا أنه مواد غازية وليست فيها مواد إلا مواد يسيرة، فيلحق بالبخاخ اللي هو بخاخ الربو، يلحق ببخاخ الربو، بعكس السوائل التي تدخل مع الوريد فيكون معها مواد مغذية. إن كانت مواد علاجية فقط، وقال الطبيب المسلم أنها مواد علاجية فقط، فلا تفطر والله تعالى أعلم. لكن التخدير يا شيخ، التخدير ما يذهب العقل؟ بلى يذهب العقل، لكن بعضه لا يذهب العقل. ليه؟ لأنه تخدير موضعي زي تخدير السن، زي بعض العمليات التخدير. لكن بالنسبة لذهاب العقل للصائم، وهذه تسمى مسألة النائم والمغمى عليه والمجنون. قالوا: من يجن في نهار رمضان، أو المغمى عليه في نهار رمضان، أو النائم. فالنائم بالإجماع أن صومه صحيح. بقي عندنا المغمى عليه، ولذلك هذه مقيدة بالنسبة للمغمى عليه. إن كان يغمى عليه فترة من النهار، يعني ساعة، ساعتين، 3 ساعات، فلا يفطر وصومه صحيح.
لأنه قد نوى. والمقصود بالصيام هو الامتناع عن الطعام والشراب وما في معناه من طلوع الفجر إلى غروب الشمس بنية مخصوصة، فهو قد امتنع عن الطعام والشراب، ما أكل، قد امتنع عن الطعام والشراب فأغمي عليه ثم أفاق. متى نقول أن المغمى عليه لا يصح صومه؟ إذا أغمي عليه قبل طلوع الفجر، قبل أن ينوي، واستمر الإغماء عليه حتى غربت الشمس، فنقول هو ما أكل طول اليوم، لكنه لم يبيت الصيام من الليل، كما ثبت عنه صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال، حديث أمنا حفصة: من لم يبيت الصيام من الليل فلا صيام له. واختلف الفقهاء رحمهم الله تعالى في مسألة تبييت الصيام، هل يكفي فيه نية واحدة من أول الشهر بحيث أن ينوي أول الشهر أن يصوم رمضان فلا يجدد النية كل ليل؟ ولهذا ذهب الإمام مالك رحمه الله تعالى وقال إن صيام رمضان عبادة واحدة، فهو يصوم من أول رمضان إلى آخره، فهي لا يحتاج لها إلى تعدد النيات. وذهب الجمهور من الحنفية والشافعية والمالكية إلى أنه يجب عليه أن يجدد نيته كل ليلة، وقالوا إن كل عبادة من عبادات رمضان كل يوم هو يوم مستقل، وهو يقطعه بالأكل والشرب والجماع في الليل، فهي قد انفصلت عن بعض. وقالوا أيضا لو أفطر يوما من أيام رمضان فإن فطره في هذا اليوم الذي أفطره من أيام رمضان لا يفطره في الشهر كامل. يعني لو أفطر يوم في سفر أو أفطر يوم لمرض لا نقول أفطر الشهر كله، إنما أفطر هذا اليوم ويجب عليه قضاء هذا اليوم. وهذا هو الأقرب والله تعالى أعلم، أن الإنسان يجدد نيته، فبتسحره وبتهيئه لليوم الآخر هذا يعتبر نية. فنقول المغمى عليه لم يبيت النية من الليل، وإذا أفاق في نصف النهار فإنه نوى الصوم في نصف النهار، ولم يصح أنه صام يوم من طلوع الشمس من طلوع الفجر إلى غروب الشمس، فهو صام بعض اليوم، فهنا نطالبه بماذا؟ نطالبه بالقضاء. هذا المغمي عليه. وفرق بين المغمي عليه والنائم. النائم إذا استيقظ استيقظ، لكن المغمى عليه إذا استيقظ لا يستيقظ، ويلحق به من جن، فإن كان جنونه اليوم كامل فإنه يلحق بالمغمى عليه، وإن كان جنونه بعض اليوم وقد عقد النية بالصوم فإن صومه صحيح. اتضحت؟ طيب، حد عنده سؤال ولا شيء؟ تفضل. أفطر الحاج محجوم صححه بعض الأئمة، وقد أنكره بعض الأئمة كالإمام ابن حجر رحمه الله تعالى، حتى لما أورده في البلوغ بين فيه نكارة وفيه علة، وقال يعارض الحديث الصحيح. لكن جمهور أهل الحديث أنهم يصححون هذا الحديث، ولهذا ذهب من المعاصرين الإمام الألباني بأن هذا الحديث صحيح، فلكنه معارض لغيره مما هو أصح منه، أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم وهو صائم، وما جاء عن بعض الصحابة في قضية الفطر. وقد ناقش هذه المسألة، عندي فيها رسالة موجودة، بحثت هذه المسألة كاملة وبينت أنه لا يفطر الحاجم والمحجوم. وقد تكلم عنها الإمام الخطابي رحمه الله تعالى في معالم السنن، وأفاض في هذه المسألة إفاضة جيدة لمن أراد أن يرجع إلى هذه المسألة. وأيضا ناقش الإمام القيم رحمه الله تعالى، وناقشها من المعاصرين بعض الأئمة المعاصرين. لكن هذا الحديث يعتبر من الأحاديث المشكلة حقيقة، مشكلة لمعارضته لما هو أصح منه، والله أعلم. تفضل يا شيخ. الحقنة الشرجية ولا المراهم هذه؟ ايه، جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من مات وعليه صوم فليصم عنه وليه. وفي قوله فليصم عنه وليه، اللام هنا لام الأمر، ولام الأمر جاءت مع الفعل المضارع، فهي تدل على الوجوب، وهذه من صيغ الوجوب أو من صيغ الأمر. الفعل المضارع إذا اقترنت به لام الأمر، فهنا قال فليصم عنه وليه. لكن ما حكم صوم الولي؟ هل هو مستحب أم واجب؟
ذهب جمهور العلماء إلى أنه مستحب وليس بواجب. والدليل أنه ليس مكلفا هو بنفسه، والله عز وجل يقول: ولا تزر وازرة وزر أخرى، فلست مكلف أن أصوم عن أحد. لكن هذا من باب البر والصلة والإحسان أن يصوم الإنسان عن وليه، فليصوم عنه وليه، وإنما قال وليه لقربه منه ولحرصه على نفع وليه، فليصوم عنه. لكن من صام إذا صام عنه أحد من المسلمين فلا بأس، والله أعلم، يصوم عنها أحد. هل بقي شيء؟ تفضل. النبي صلى الله عليه وسلم لم يعتمر في رمضان. النبي صلى الله عليه وسلم لم يعتمر في رمضان، بل النبي صلى الله عليه وسلم اعتمر 4 عمر عليه الصلاة والسلام، في ذي القعدة 3، وعمرة جمعها بحجه عليه الصلاة والسلام بحجة الوداع. وأما ما جاء في العمرة في رمضان فقد ثبت في الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: عمرة في رمضان تعدل حجة معي في الأجر. ولذلك ذكر بعض أهل العلم بأن الأصل في اتباع النبي صلى الله عليه وسلم في فعله، ووجه حديث عمرة في رمضان تعدل حجة، لكن الأقرب والله تعالى أعلم أن الحديث يبقى على ما هو عليه وعلى ظاهره، وأن العمرة في رمضان لها مزية عظيمة، فمن استطاع أن يعتمر في رمضان فليبادر على العمرة في رمضان. لكن ينبغي عليه أن يراعي أحواله وأحوال المسلمين وأحوال الناس، فمع فتح باب العمرة وأيضا كثرة الناس وازدحام الناس فينبغي عليه أن يراعي مثل هذه القضية، إما أن يذهب ويعتمر ويخرج ويعود إلى أهله، وإما ألا يحرص ألا يمكث طويلا حتى لا يضيق على الناس، يأخذ نهمته من بيت الله ويترك المجال لغيره بحكم القرب وبحكم تيسر الوصول إلى بيت الله الحرام، والله أعلم. من اعتمر في آخر شعبان ومثلا بعد يوم أو يومين من رمضان يحرم من التنعيم ثاني مرة ولا يرجع للميقات الساحلي؟ هنا مسألتان. المسألة الأولى: لو أن إنسانا أراد أن يعتمر فلما وصل وأحرم من الميقات ليلة رمضان، فأعلن أن هذه الليلة ليلة رمضان، فهل تكون له عمرة رمضان أو عمرة شعبان؟ إن كان اعتمر وشرع في العمرة قبل الطواف في يوم من أيام رمضان، يعني دخل عليه رمضان بعد المغرب ووصل إلى مكة فقالوا غدا رمضان، فطاف، فهو الآن تعتبر عمرته في رمضان. فإن حصل منه الطواف قبل الغروب ولما غربت الشمس وقالوا إن الليلة ليلة رمضان، فالأقرب الله تعالى أعلم أن هذه عمرة شعبان لا عمرة رمضان. هذه المسألة الأولى. المسألة الأخرى في مسألة أن يعتمر الإنسان في شعبان ويبقى في مكة ثم يريد أن يأتي بعمرة في رمضان. هذه تتكون من شقين: الشق الأول مسألة تكرار العمرة في السفر الواحد، ذهب جمهور أهل العلم إلى أنه يكره عمرتين في سفر واحد، ولم يعهد عن السلف أنهم يجمعون بين عمرتين في سفر واحد، لم يعرف عن السلف أنهم يجمعون بين عمرتين في سفر واحد، وقد كانوا يأتون من شقة بعيدة، فبعضهم يأتي من بلاد الهند والسند والمغرب وغيره، ويأتون مشيا على الأقدام، ويأتون على شظف عيش وقلة ذات يد، ومع ذلك لم يعرف أنهم كانوا يجمعون بين عمرتين في سفر واحد. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه، ولذلك نقول له لا يجمع بين عمرتين في سفر واحد. طيب يريد الفضل، نقول يطوف إن استطاع أن يطوف، وقد يدرك بنيته ما لا يدرك بعمله، فنقول له يكثر من الدعاء وذكر الله عز وجل وفضل الله واسع، فنقول لا يعتمر. لكن لو قال أنا أريد أن أعتمر، أنا سأعتمر، فنقول له الأصل فيه الجواز، ولا نستطيع أن نقول لك يحرم، فإنه يخرج إلى أدنى الحل، والمقصود بأدنى الحل أدنى مكان ليس من الحرم، فيخرج إما إلى عرفات فيحرم من عرفات، أو يذهب إلى التنعيم مسجد عائشة ويحرم منه ويدخل. طيب لماذا؟ لأنهم قالوا إن من يريد الحج أو العمرة فلا بد أن يجمع بين الحل والحرم في عبادته في إحرامه، يجمع بين الحل والحرم، فالحاج إذا أتى فإنه يحرم من الميقات، والميقات في الحل، ويدخل ويبقى أيامه، خاصة إذا كان متمتع يعتمر. فإذا أراد أن يحرم بالحج فيحرم من مكة،
لأنه قد أحرم في الأصل من الحل، ثم الثانية من الحرم فجمع بين الحل والحرم. لكن بالنسبة للمعتمر المكي فإنه يخرج إلى الحل فيجمع بين الحل والحرم، وهذا لفعل أمنا عائشة رضي الله تعالى عنها لما حجت مع النبي صلى الله عليه وسلم فنفست بسرف، أي حاضت بسرف. بعض الناس يقول لم تلد أو لم يكن عليها، لكنهم يسمون الحيض نفاس، ولذلك دخل عليها النبي صلى الله عليه وسلم وهي تبكي فقال أنفستي؟ قالت نعم، فقال إن ذلك شيء كتبه الله على بنات بني آدم، افعلي ما يفعل الحاج غير أن لا تطوفي بالبيت. فدل على أنها حجت، ولما طهرت قالت يا رسول الله يعود صيحباتي بحج وعمره وأعود بحج، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم عبد الرحمن فخرج بها إلى الحل، ثم اعتمرت وأتت بالعمرة، فهي لم تأتي بالعمرة أصلا، فطيب النبي صلى الله عليه وسلم خاطرها. الشاهد أن الإنسان كما قررت لكم لا يجمع بين عمرتين في سفر واحد، وإن أراد فيخرج الحل، والله أعلم. تفضل، هذا آخر سؤال. نعم، يسأل الشيخ عن قضية الحائض، وصلوا إلى الميقات وهي حائض. الإحرام من الميقات لا يمنعه الحيض، وكثير من الناس لجهلهم قال المرأة حائض فيدخل بها إلى الحرم، فإذا وصل مكة أصبح يستفتي من مكة ويقول أنا الآن في مكة، فيقال له ارجع إلى الميقات، فشق على نفسه. إذا وصلت المرأة إلى الميقات وهي حائض فإنها تحرم، والحيض لا يمنع الإحرام، فإذا دخلت إلى الحرم فلا يجوز لها أن تدخل إلى مسجد الكعبة ولا إلى غيره من المساجد حتى تطهر، فإذا طهرت فإنها تأتي بعمرتها، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال لأمنا عائشة كما قررت قبل قليل، قال افعلي ما يفعل الحاج غير أن لا تطوفي بالبيت، فلا يجوز للحائض أن تطوف بالبيت. وهنا تنبيه، بعض الأسر يستعجلون، فإن كان هذا حاله فلا يأمرون الحائض أن تحرم من الميقات. بعض الناس يأمرها أن تحرم من الميقات، فإذا وصل مكة قال ما بنتأخر، فترجع وهي محرمة، ويبدأ هنا مسلسل من الدماء والفتاوى والإشكالات والعود وغيره. فنقول لا، تبقى إن كانوا سيبقون ويطول المكث ويعلمون وتعلم المرأة من حالها أن قدر المكث هناك في مكة قد يوازي وقت حيضتها. بعض النساء يقول سنجلس في مكة 3 أيام لكن حيضتها 7 أيام، فهنا هذا هو التنبيه، ينبغي أن يحرصوا أن تؤدي المرأة عمرتها، ولا يجوز لها أن ترجع قبل أن تؤدي عمرتها، فإذا رجعت وهي محرمة فلا يجوز لزوجها وطئها، وإن كانت غير متزوجة فلا يجوز العقد عليها ولا يجوز لها الطيب ولا من محظورات الإحرام. أسأل الله عز وجل أن يفقهنا وإياكم في أمور ديننا. ندعوكم غدا إلى إكمال النوازل إن شاء الله تعالى، وأيضا بعض المسائل، لأن النوازل قليلة في مسألة الرؤية والحساب، ويبقى معنا بعض المسائل الأخرى غدا إن شاء الله تعالى. وفقني الله وإياكم، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.